بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا معبود إلا هو، لا مقصود إلا هو، لا موجود إلا هو، لا محبوب إلا هو، لا إله إلا هو، لا رحمن إلا هو، لا رحيم إلا هو، لا مالك إلا هو، لا قدوس إلا هو، لا سلام إلا هو، لا مؤمن إلا هو، لا مهيمن إلا هو، لا عزيز إلا هو، لا جبار إلا هو، لا متكبر إلا هو، لا خالق إلا هو، لا بارئ إلا هو، لا مصور إلا هو، لا غفار إلا هو، لا قهار إلا هو، لا وهاب إلا هو، لا رزاق إلا هو، لا فتاح إلا هو، لا عليم إلا هو، لا قابض إلا هو، لا باسط إلا هو، لا خافض إلا هو، لا رافع إلا هو، لا معز إلا هو، لا مذل إلا هو، لا سميع إلا هو، لا بصير إلا هو، لا حكم إلا هو، لا عدل إلا هو، لا لطيف إلا هو، لا خبير إلا هو، لا حليم إلا هو، لا عظيم إلا هو، لا غفور إلا هو، لا شكور إلا هو، لا علي إلا هو، لا كبير إلا هو، لا حفيظ إلا هو، لا مقيت إلا هو. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا معبود إلا هو، لا مقصود إلا هو، لا موجود إلا هو، لا محبوب إلا هو، لا إله إلا هو، لا رحمن إلا هو، لا رحيم إلا هو، لا مالك إلا هو، لا قدوس إلا هو، لا سلام إلا هو، لا مؤمن إلا هو، لا مهيمن إلا هو، لا
عزيز إلا هو لا جبار إلا هو لا متكبر إلا هو لا خالق إلا هو لا بارئ إلا هو لا مصور إلا هو لا غفار إلا هو لا قهار إلا هو لا وهاب إلا هو لا رزاق إلا هو لا فتاح إلا هو لا عليم إلا هو لا قابض إلا هو لا باسط إلا هو لا خافض إلا هو لا رافع إلا هو لا معز إلا هو لا مذل إلا هو لا سميع إلا هو لا بصير إلا هو لا حكم إلا هو لا عدل إلا هو لا لطيف إلا هو لا خبير إلا هو لا حليم إلا هو لا عظيم إلا هو لا غفور إلا هو لا شكور إلا هو لا علي إلا هو لا كبير إلا هو لا حفيظ إلا هو لا مقيت إلا هو اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا معبود إلا هو لا مقصود إلا هو لا موجود إلا هو لا محبوب إلا هو لا إله إلا هو لا رحمن إلا هو لا رحيم إلا هو لا مالك إلا هو لا قدوس إلا هو لا سلام إلا هو لا مؤمن إلا هو لا مهيمن إلا هو لا عزيز إلا هو لا جبار إلا هو لا متكبر إلا هو لا خالق إلا هو لا بارئ إلا هو لا مصور إلا هو لا غفار إلا هو لا قهار إلا هو لا وهاب إلا هو لا رزاق إلا هو لا فتاح إلا هو لا عليم إلا هو لا قابض إلا هو لا باسط إلا هو لا خافض إلا هو لا رافع إلا هو لا معز إلا هو لا مذل
لا سميع إلا هو لا بصير إلا هو لا حكم إلا هو لا عدل إلا هو لا لطيف إلا هو لا خبير إلا هو لا حليم إلا هو لا عظيم إلا هو لا غفور إلا هو لا شكور إلا هو لا علي إلا هو لا كبير إلا هو لا حفيظ إلا هو لا مقيت إلا هو اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت